السلام عليكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو راح نهضر لكم على افضل طريقه في الجزائر باش يولي عندك compte تاع نتفليكس. على بالنا باللي يعني نتفليكس باش تشريه لازم لك carte فيزا، يلزم لك ماستر كارد، يلزم لك بالك واحد من الخارج باش يشري لك، ولا لازم يكون عندك يعني compte في بايسيرا ولا في وايز. وحتى اللي يبيعوا في الفيسبوك يبيعوا باسعار يعني خياليه، تلقى واحد يبيع ب 180، 200، تلقى حتى ناس مهابل يبيعوا ب500 ألف normal للشهر الواحد. وكاين اللي يبيعوا ب150 ألف لل profil. يعني على بالكم واش معناتها profil؟ كل compte تاع نتفليكس فيه خمسة profil، يعني حاجة يعني ما على باليش كيف. المهم انا لقيت لكم افضل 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 متجر تقدر تشتري منه من الفيسبوك. نحط لكم الرابط في الوصف. عندي 6 شهور واني نشري عليهم، ما صارت لي حتى مشاكل. تقريبا الاسعار او غير يخفضوا فيهم تقريبا. هادو هم الاسعار هنا نتفليكس، وهذا نتفليكس ماهوش بال profil ولا يعني تشري profil وحده كل واحد لا، مش كيما اللي يبيعوا الاخرين. كل واحد يعني عندك ال compte تاعك انت، يعني تشري compte تاع نتفليكس تاعك، يعني تبدل فيه ال mot de passe، تبدل فيه الايميل. تقدر مثلا انا واش كنت ندير؟ كنت نشري compte تاع نتفليكس ونعاود نكري les profils اللي فيه. يعني مثلا شوفوا، compte تاع نتفليكس فيه تاع شهر 150 ألف، ال compte الواحد فيه خمسة profile، يعني خمسة profile. أنا كنت نعاود لهم، يعني نعاود لهم البيع 100 ألف، 100 ألف، 100 ألف الواحد، 500 ألف، عندي 350 ألف فايدة. تقدر يعني حتى انت تتبع هذه يعني نفس الاستراتيجية، ولا يعني حاجة راك باغي تشري compte نفس نتفليكس لروحك ب CCP، بريدي موب، حاجة سهلة خلاص. نحط لكم ال link في ال privé، وان شاء الله عجبكم هذا الفيديو. هذه حاجة مضمونة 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 500%، وان شاء الله يعجبكم الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.